السلام عليكم متتبعي الأعزاء ومرحبا بكم في قناتي. اليوم راح نشارك معكم دبس الرمان. بما أن الرمان ما زال وقته حبيت نشارك معكم هذه الوصفة المفيدة. وكما تعرفوا دبس الرمان هو غذاء ودواء للشفاء من أغلب الأمراض والمشاكل الصحية كالأنيميا، فهو مخزن للحديد وهشاشة العظام والذاكرة للأطفال وغيره. واللي يحب أكثر معلومات يروح لصفحات اليوتيوب ولا جوجل، راح تنبهروا بالفوائد ديالو وتحفزكم تخدموه قبل ما يخلص وقته. فهو كنز لازم يكون في بيتك. تابعوا معايا الفيديو من الأول للأخير باش تكتشفوا الطريقة الصحيحة لعمل دبس الرمان. أولا نقول بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا كملاحظة ما يهمش لون الرمان من برا أي نوع يصلح، القرونة الأصفر أو الأحمر، ولكن نخلطوا الحلو والحامض باش نتحصلوا على أحسن دبس الرمان. كما تعرفوا الرمانة مغمضة ما نعرفوا لونها من برا حتى نفتحوها. راح نفتح معاكم أول حبة، نحي لها الراس كما راكم تشوفوا، نزيد نحي لها هذاك الداخل، والآن راح نشلطها في الأطراف على حساب البرج تاع الرمانة. راح نقسمها على 4 أو 5 على حساب الحجم ديالها. راح نحلها معكم، شوفوا شحال طيبة ومعمرة بالماء. راح نرفد الحبات ونكمل نفصصها، نقلبها ونخبطها بالمغرفة تاع الحطب ولا تاع البلاستيك حتى يخرجوا كامل الحبات. وكاين بزاف طرق لتقشير الرمان، قولوا لي نتوما كيفاش تقشروها في التعاليق. نروح نكمل نقشر كامل الحبات ونتلاقاو في الخطوة التالية. ملاحظة واحدة أخرى، أنا القشر ما نرميهمش، ندير بهم تيزانة راح تشوفوها في آخر الفيديو. هنايا كملت حبيباتي، نقيت كامل الرمان ونحيت له هذاك القشور البيضاء اللي راح يعطينا واحد المروريه ماشي مليحه. الوغ نحيته كامل ونقيته حتى ولاو غير الحبات باش تعطيني نتيجه مليحه. وكي كملت جبت الخلاط الكهربائي، وتقدري تخدمي برحيوه تاع الطوماطيش مانويل. وكما تعرفوا كاين نوعين من الرمان، كاين اللي عنده العظمه الدخلانيه قاسيه وكاين اللي لا. بصح هذا ما يهمش لانه راح نتخلصوا من اللب وما يدرش الخلاط لانه يقعد هو. راح نعمر ثلث الطاس من الرمان ونروح نرحيه. وكي نكمل نرحيه كامل، نجيب كوكوطة ولا قدرة ثقيلة نحط فوقها الكسكاس، ونحط شاش معقم ولا قماش بيض يكون نظيف، نديرو كامل على الأطراف، ونصفي عصير الرمان. شوفوا كيفاش يكون مخلط مع اللب ديالو. بعدها راح نجبد كامل الأطراف كيما راكي تشوفي باش ما يطيحليش، ونقعد نعصر فيه. وفي هذه المرحلة حبيبتي راح نتحصلوا على عصير الرمان من أروع ما يكون، طبيعي 100%. تقدري تشربيه ولا تقدميه للعائلة ديالك في الفطور ولا في العشاء. أنا راح نعصره بيان كوميلفو حتى يخرج كامل هذاك العصير ديالو ويولي اللب كامل ناشف. راح نتحصل على هذا الجو اللي يكون بزاف بنين، نحطه في الفرن على نار هاديه. راح يخرج هذه الرغوه الورديه، راح نحيها بالعقل حتى نتخلص منها كامل. هذه الخطوه جد مهمه لانه هذيك الرغوه راح تخسر دبس الرمان في وقت قصير. لما نحوها كامل نزيد شويه للفرن. هذا هو القوام اللي نحوس عليه. وباش نعرف باللي طاب ناخذ طبسي ندخله للمجمد، ومباشرة وهو بارد نحط فيه دبس الرمان ونعمل خط الى قعد هو يسمى الرمان ديالي راهو جاهز، لانه الحرارة تلعب دور. يعني لما يبرد راح يتقال ويجي خير من تاع المحلات لانه طبيعي 100% وبدون مواد حافظة، حتى الذوق ديالو يجي روعة. ولا هنا بعد ما برد
راح نوري لكم القوام ديالو كيفاش راح يكون. شوفوا كيفاش يجي ثقيل. هذا هو القوام اللي كنت نحوس عليه. ننصحكم به متتبعي الأعزاء، مليح بزاف، ملعقة صباح وملعقة في الليل، الكبار والصغار، راح يفيدكم بزاف. لانيمي، لهشاشة العظام، للذاكرة، للأولاد اللي راهم يراجعوا الامتحانات، وكذلك لنضارة البشرة وللشعر. وطريقة التخزين سهلة بزاف. ناخدو قرعة زجاجية تكون معقمة، ما نديروش قرعة بلاستيك، وكي نعمروها نحطوه في مكان مظلم وجاف في المطبخ، ما ندخلوش الثلاجة لأنه بدون الثلاجة راح يبقى صالح وعنده بزاف استعمالات من غير الفوائد ديالو. نقدر نحطوه في لي طارت من الفوق وفي الصابلي والسلطات وتزيين تاع الحلويات، ونقدروا نديروه الفطور الصباح، راح يعطينا حيويه ونشاط. وعلى بالي ولا جربتوه ما تزيدوش تستغناو عليه. الى لحقتوا لهنا ما تنسونيش من لايك والتشجيع وبارطاجيو هذا الفيديو قبل ما يخلص الرمان، باش هكذا تاكلوه كل سنه وتستافدوا من فوائد ديالو. انا لهنا كما قلت لكم مع الاول راح نستافدوا من قشور تاع الرمان، لانه تاني عندها فوائد بزاف كبيره. راح ناخد 2 قشور من الرمان ونخدم بهم تيزانة، وهذا المشروب مليح للتنحيف والرشاقة وعنده بزاف فوائد كتيرة للمعدة وغيره. ثاني وإلا حبيتوا معلومات أكثر روحوا شوفوا في صفحات تاع اليوتيوب ولا جوجل. راح نحط الماء قيس كاس ونضيف له قشور تاع الرمان، نخليهم يغليو. ومن جهة واحدة أخرى نوجد فنجال فيه لي ترونش تاع القارص ونضيف له التيزانة. وبهذا المشروب الساخن في هذا الوقت البارد نقول لكم لحقت لنهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم في أمان الله إلى وصفات أخرى. باي.